السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ نتمنى كلشي يكون بخير. هذا واحد الباف كارت مير ديال واحد الباف بلوتوث، ودابا غادي نعبرو بالميتريكس نشوفو فين كاين الخلل، واش فشي سيركوي ولا فشي ديودا. المهم حنا غادي نقلبوه كامل. بالنسبه للتقلب الاخوان، راه كما تشوفوا راه صغير اخوان بزاف كما تشوفوا، والشي هذا تيبغي الصبر حيت داكشي صغير. الصبر والعقل هاد جوج حوايج هما دابا الخدامين. والميتريكس ديالك تديرها في الصوت باش تسمع داك تيت وتبدا تعبر، تشوف فين هي اللي فيهم خدامه وفين هي اللي فيهم مدوزاش الكمالة ديال الضو باش تمشي للديوضة الأخرى أو ترانزستور ولا السيركوي. المهم هانتوما كما تشوفوا هادشي الاخوان راه مساهلش. هادشي هدا راه مساهلش، هادشي هدا راه شويه قاصح وراه
مسالش حتى كشي بزاف. وهاد الباف هذا راه اوريجينال سميتو يو بوم. تيدخل اليوتيوب دير اي بوم وغيطلع لك هاد الباف هذا. كما تشوفوا الاخوان، هو هاد القضيه ديال التقلاب قليل الاخوان اللي شي قلب. اغلبيه تيشوف ديك الكارطون مير جات ملي ما صافي تيحاول يبدلو وحده اخرى بحالها. ولكن انت الا لقيتي المشكل فين كاين تتساعدك لحاجه اخرى عاوتاني تتقلبها. شنو تقلب؟ والميتريكس الاخوان حتى هي ضروريه. مثلا باش غتقلب هي بالميتريكس ولا تعلمتي تقلب مزيان تولي تقلب فين كاين المشكل. تولي اي كارطون مار كيما جات تبدا تحلها وتقلبها مزيان واش عارف فين كاين المشكل. غير هو كيما قلت لكم ماشي تقلب شويه وتحبس، تيبغي الصبر، تيبغي راه كاين البياسه، كاين الكارطون مار اللي تشد لك حتى ساعه ساعه ونص على حسب عاد تلقى المشكل. وكاين اللي سبحان الله العظيم ما تكملش معاه حتى 10 دقائق تلقى المشكل.
وهنا الاخوان غادي نركبوا الباتري ديال الباف، ونركبوا ليه الكونيكتور ديالو باش نقلبوا في خاطرنا ونشوفوا فين كاين الاشكال. واش دابا يكون داز الضوء درنا الفحصه الاولى، دابا الفحصه الثانيه. ضروري الاخوان خاصك تفحص جميع الطرق باش يلاه تلقى المشكل. تقدر انت راه تعبر وغادي وتقدر تنقز غير وحده ولا تعبر وديك الوحده هي اللي فيها المشكل، وانت راه عبرتي كلشي وما تقول ويلي. خاصك تعبر وتعاود تعبر، خاصك تلقى المشكل فين كاين، حيت هو هادشي هذا هو اهم تقلب. حيت الا قلبتي مزيان وعطيتي لداك الشيء وقته على حقه وطريقه، كما تشوف واش تقطع ليا واحد الخيط انا غنسوديه. وبالنسبه للتقلب الاخوان، الكاويه تكون شي سخونه، ربما الا تقطع لك شي خيط طيب تلقاها حداك سخونه، فهمتيني، تتكوي باش تستغل حتى الوقت. ديما تبغي اي حاجه ديرها هادشي ديال الالكترونيك خاص الكاويه تكون سخونه حداك باش تستغل حتى الوقت. وكون بحال هكا الا كنتي تصاوب شي حاجه 3 فولت ولا 5 فولت، المهم تيكون شي شارجور حداك. هي مهمه. المهم نتوما كتشوف واحد نص سخونه الباتري، درنا الشارجور، الباتري كان اصلا مدي شارجي. دابا تدير التقليب عاوتاني الثاني، شوف كيما تشوفوا تتعاود تبدا تقلب واش الباتري داك الكونيكتور ديال الباتري واش دايز فيه الضوء، وبالاول تتبدا به تتقلبوا. شاركوا معنا الاخوان في القناه ودعموا هاد القناه هادي. كما تشوفوا الاخوان ضروري تتعبروا تشوفوا واش دايز هاديك، حيت هاد الباتري هذا فيه 4.5، تشوف ديك 4.5 واش دايز، واش تبقى غادي عاوتاني من جهه الباتر وانت غادي من نقطه البدايه الى نقطه النهايه. حيت اي كارت مير فيها نقطه البدايه وفيها نقطه النهايه. تبارك الله عليكم الاخوان، شي فيديو اخر ان شاء الله.